السلام عليكم حبابي وصحابي وخوتي. اليوم جبت لكم البطبوط بالزعتر والزيتون الاسود والحليب المجفف. كيجي رائع وهشيش كما كتشوفوا، ها هو ورطب وهشيش بزاف بزاف بزاف. جربوا ما غتندموش. كنرافقوه مع واحد الزبده اللي حتى هي دايبه بالزعتر وشويه الملحه. هاد الزبده المذاق ديالها لا يقاوم، كنديرها انا يوميا الفطور. غتقدروا تستعملوها بالفطور عوض من الزبده العاديه. والزعتر كيعطي واحد النكهه وكيرجعها يعني بواحد المذاق مختلف جدا. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات غنحتاجو الدقيق الاصفر فينو، غنحتاجو الدقيق الابيض، غنحتاجو الدقيق الكامل، غنحتاجو الزعتر. اللي بغى يطحن هذا الزعتر طحنو. انا هنا في هذه الوصفه كنحبت انه يكون هكا صحيح، نقيته. الزيتون واحد الكميه ديال الزيتون اسود. هذا الزيتون هذا قطعناه رقيق رقيق رقيق، واحد الكميه اللي درنا ما خليناش صغير، يعني شوفوا كيفاش ولا رقيق. قطعناه بحال غنقطعوا الربيع، كنحيدوا له العظم ديالو نديرو في الكراده ونقطعوه رقيق مزيان. هذا نيدو معلقه كبيره تاع نيدو مبتدئه، معلقه ملحوسه تاع الزبده. هذا نيدو والزبده اختياريين، اللي بغى يديرهم يديرهم. الزيت العود او زيت البلديه، معلقه صغيره ديال الخميره حبيبات، راس معلقه ديال الملحه. هاد المكونات ديالنا انا قلت يعني غير الجهد ديالي، كل واحد وكيدير الجهد اللي عنده في الدار، يعني الكميه اللي غيحتاج ليها. المهم انا درت هنايا الجهد ديالي، تقدروا نتوما تضاعفوا شحال ما بغيتوا. بالنسبه انا هنا استخدمت الدقيق، درت كل شيء قد يعني درت نقولوا شي رابعه من كل حاجه. الدقيق الاصفر والدقيق الابيض والدقيق الكامل درنا رابعه وخلينا منها شويه لتكراس. غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو الزيتون ديالنا. هنايا كيف قلت لكم كميه شحال شويه، مهم يكون شويه وصافي. الزعتر نيدو، الزبده نديروها هكا، الخميره والملحه، الزيت، والدقيق تاعنا، وغادي نديرو الماء ونعجنو. دابا غنبداو نعجنو في العجينه ديالتنا. نزيدو ليها الماء، ما يكونش كافي، ما يكونش كتير. غنسدوها ونعجنو. منين عجنا حصلنا على هاد العجينه بحال هكا، يعني يكون نحيدو هذا، ما يكونش قاصح وما يكونش مرخوف، العجين متجانس، يعني ها هو ما كيلصقش في اليدين وماشي قاصح، يعني دغيا غنخشيو فيه صبعنا بحال هكا. عجين رطب باش يجينا الطيبات ديالنا رطيبات وزويونات. وغندوزو دابا نكوروهم ان شاء الله نشكلوهم. ما تمشيو فين، بقاو تتبعوا معنا المراحل. الزيتون كما كتشوفوا كيجي باين، وحتى فاش غادي يطيب ان شاء الله غيجي فيه الزيتون باين. العجين ديالنا منين تطلق شويه دهناه بالزيت العود بهذه الطريقه، شويه ديال زيت العود غادي ندهنو. غطيناه خليناه يرتاح، حطينا البلاستيك الغذائي وخليناه يرتاح واحد 15 دقيقه. غادي نهزو نبداو نشكلو فيه كويرات. غادي نبداو نقرصو، نكورو. غنكورو هاد الاولى بحال ما هكا بهذه الطريقه. ما غاديش نحتاجو حتى دهنا هاد الزيت، ما غنحتاجوش بزاف ديال الدقيق، غير شويه.
هي هذه غنحطوها نصافطو بها. نطورو الثانيه. هاد الكميه اللي درت انا يعني غيخرجوا ليا 4 ديال البطيبيطات. صغيورين ومطورين. المهم حنا غنستمروا في التكوار تاعنا ديال العجين. ومن بعد غادي نخليوه مني غنساليو التكوار ديالو، غنخليوه كيرتاح واحد 10 دقائق غير باش يجينا ساهل التكراس. نخليوه واحد 10 ديال الدقائق هكا، نغطيوه عاوتاني ونحتفظوا به واحد 10 ديال الدقائق باش يجينا ساهل في التكراس. غنبداو نقرصوا الطيبيطات ديالنا. ناخذ اول وحده غنقرصوها بحال ما هكا، يعني التكراس ما يكونش ما تباركوش عليك التكراس بزاف. خبيزات صغيورين. الا عندكم ضياف ولا كاينين نتوما ناس كثار في الدار تقدروا تدوبلوا الكميه. هذه قرصناها. بركه يعني يبغيو هما يكونوا شويه غليظين، يكونوش رقاق. غادي ندوزو لهنا. غنبداو التكراس ديالنا. غادي تقرصوهم يعني هما شويه كيكونوا في التكراس ديالهم شويه قاصح، ماشي زعما بحال البطبوط العادي رطب هكا، ولكن في المذاق كيجي مذاق هائل ورائع. دوبلوا المقادير اللي عندكم الناس بزاف. انا درت غير هاد شويه على حسب انا ولادي ما كياكلوش ليا بزاف، ما كنبغيش الحاجه تخسر. داكشي سميت القناه بساطه، شي بسيطه يعني غير شويه حتى الحاجه ما تخسرش. وحتى الحاجه لا شاطت غنديروا فيديوهات ان شاء الله. الحاجه لا شاطت لينا كيفاش نعاودوا نديروا منها اكله اخرى ان شاء الله. تبعوا القناه ديالي وغيكونوا زعما فيها بزاف ديال الاستفاده ان شاء الله. يكونوا فيها وصفات ويكون فيها بزاف ماشي غير الطبخ، وصفات تجميليه وبزاف ديال الحوايج. تكون قناه متنوعه ان شاء الله ومفيده. يعني ما الحاجه ما غاديش نلوحوها، ما غاديش نضيعوها، ما غاديش بزاف ديال الحوايج. غادي يكونوا فيديوهات يعني زوينين. غنخليو البطبوطات ديالنا يعني يخمروا خمير عادي ديال الخبز ديال البطبوط، خمير عادي ديال البطبوط. نخليوهم يخمروا ونتلاقاو في التطياب ديالهم ان شاء الله. بعد ما سخنات المقله تاعنا، سخنات مزيان المقله تاعتنا، رشينا على شويه ديال الزيت. رمينا الخبزه تاعنا هكا غير شويه ونقلبوها بحال ما هكا. غادي نتسناو عليها حتى تبان لنا بدات كدير شويه عاوتاني هنايا بدات كطلع باش تجينا منفوخه البطبوطه. ما غتبقاوش تخلينها تطيب من التحت من واحد الجهه وعاد تقلبوها، غتبقاو تقلبوا فيها من هاد الجهه لهاد الجهه باش تجيكم منفوخه ان شاء الله ودايره وخاويه من الداخل. هاد البطاطا ديالنا غنرافقوهم بهاد الزبده. درت ليها شويه الزبده والزعتر، شويه ديال الزعتر، شويه الملحه. نقصوا البوطه مزيان ونخليوها كتذوب. منين تذوب كنخوها بشي دقيقه ورافقوها بالطيبيطات ديالنا ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال البطبوط ديالنا. كما كتشوفوا قلت لكم خرج لي غير 4. نتوما تقدروا تدوبلوا كما سبق وقلت لكم المقادير يعني وتخرجوا كميه كثيره. المهم هذا يعني عوض ما نبقاو نديرو غير البطبوط العادي نستناه ودرنا ليه طريقه جديده، نبدلوا شويه الروتين ديالنا اليومي. والزبيده اللي قدرنا هي هذه زبده سبيسيال ديالي انا، زوينه بزاف، حضرناها معكم.
تتبعوا المراحل ديالها وديروها، وردوا عليا الخبار في كومونتير كيفاش جاتكم.